يلا يلا يا جماعة بسرعة شوي. 1 2 3 يلا كلنا مع بعض. نعم لا توقفوا لا توقفوا. يلا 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 يلا. بتوقع بطاريات جهاز الصوت خلصوا. لحظة، خد هي. ليش هيك؟ ماما البطل مانو هون. هاد مانو البطل. ايوه يلا يا جماعة يلا ارقصوا. البطل مانو هون ماما. ماما البطل مانو هون. ماما هذا الزلمة سيء. استعجل قبل ما هذا الولد يكشف الحقيقة للكل. ماما ماما امشي. ماما مي هيك. يلا يلا يلا. يا ستي ايه مانو بطل. هو متنكر. شو ابني؟ يا ستي البطل سيء. لا تحكي هيك يا روحي، لا تقول عن البطل سيء، ماشي؟ يلا تعال نصفق، يلا نرقص يلا. ايوه هيك هيك. شو القصة؟ انت عم تشكي من شي؟ ليش هيك تعبان؟ لا بقى تروح وتركض ابني، خليك هون ماشي؟ يلا يلا. ايوه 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 يلا ايوه. ماما هذا الولد صار خطر على مهمتنا. كأني سمعت صوت نيف، بس وينه هلأ؟ أنا راجع. طيب
نيف نيف، شو صاير نيف؟ ايوه ايوه كأنه صوت مهك. ناليني، اتصلي بسيارة الإسعاف فوراً. شوفي يا روحي. نيف، فيكي صار له حاجة تطلع، جيب المنشفة. روح يلا. خذ هي. كورونا، مي. لا كركم، انا بجيب مي. يلا يلا بسرعة بسرعة كابتن. نيف، نيف. ناليني، شو صار بالإسعاف؟ استاذ، بدهم 20 دقيقة ليوصلوا أقل شيء. 20 دقيقة؟ ما معنا كتير وقت. نيف يلا على مهل. بنتي مهل. رح نضطر نتظاهر انه بدنا ننقذ نيف. يعني لازم نتظاهر من شان ما يشتبهوا فينا. خليكي هون، ما لازم نيف يشوفك. اذا بيأشر عليكي الخطة رح تنعكس علينا وما بنعرف شو بيصير، لانه ممكن يضل عايش. فيكي، بسرعة فيكي. يلا انتبه على نيف منيح. رافي جيب السيارة بسرعة بسرعة. يلا لك يلا يا رافي. ما هيك لا تخافي، كل شيء رح يكون منيح. اختي، نيف كان معنا قبل كم دقيقة، كيف لحتى صار هيك فجأة؟ اتركني! ماما! سبتي لي رجلي منيح. انت سيء! انت مالك بطل! نيف، روحي افتحي الباب. نيف، نيف. مثل بعد هيك. طيب يلا ماشي. دكتور، يلا في معي حالة إسعاف. يا ممرضة، خديه على العلاج المهني، وبدي اياكي تجهزي كل شيء. ماشي دكتور. وخبري الدكتور كمان. شوي لو سمحت. طولي بالك. بسبب إهمالك ابنك نيف هيك صار فيه. شوريا، خالتي رجاءً لا تدافعي عنها. بس شوريا، نيف شلون انشقت رقبته بالخيط؟ يعني هذا الشيء صار بغرفتك، وليش طيرته الورقية عندك؟ عمي، في كتير عالم ما بتفهم. سوريا، منعرف قديش نيف شقي، يمكن جرح حاله وهو عم بيلعب بالخيط تبعه. كان لازم تكون هنيك من شان تنتبه عليه، إذا مو كرمالي على الأقل من شان ابنها بس. انتي خليتيه عندك لحتى تربيه، بس ما عندك وقت من شان تنتبهي عليه. كنتي مشغولة وعم تقضي وقت كتير حلو، وتركتي الولد بدون مراقبة. ابني. شوريا خلص لا تزعج مهيك، كلاتنا مسؤولين عن اللي صار، هو واحد منا. شوريا، هاد مو الوقت المناسب لهالحكي، لازم نوقف مع بعض هلأ.
معقول قاعد عم تبهدل مهك؟ طلع على حالته. ما هيك لا تتضايقي، الولد رح يكون منيح. معلش، إذا بيعيش هذا الولد رح يفضحنا. تظاهرك رح ينقذ حياته. أنا مضطر أعمل هالشي. لو صرخ نيف كانت انتبهت مهيك. ما لازم ناخد الأمور باستخفاف أبدا. أنا عملت كل اللي عملته هلأ بس لحتى أنقذ المهمة. بس إذا هالولد عاش وقتها. أنا بعرف، بس ما كان عنا خيار تاني إلا إنه نخوض هالمخاطرة هي. هلأ لازم نتخلص من نيف. أكيد في طريقة لحتى نسكته. أنا مستحيل اسمح لهذا الولد بإنه يخرب لي المهمة تبعي. مهمتنا سوا. مهيك نحن كلنا منحب نيف، نتمنى انه ما يصير له شيء، رح نتمنى له الشفاء واكيد رح يتعافى. دولي، ما حدا بيحب هالمواقف هي، بس المواقف الصعبة بتجمعنا دائما. نحن لازم نضل واقفين مع بعضنا بكل الأوقات، وأنا واثقة إنه نيف ولد قوي ورح يتعافى عن قريب. ما هيك الدكتور بده اياكي. يلا. نيف دكتور كيفه نيف؟ شوريا حباله الصوتية تأذت بسبب اللعبة تبعه، ومن الصدمة نيف فقد صوته نهائياً. مع الوقت جرحه رح يطيب، نيف رح يستعيد صوته. علاج النطق رح يساعده أكيد. دكتور، أنا بقدر أخذ نيف على البيت؟ بهذا الوقت صعب شوي، لأنه نيف بحاجة لرعاية طبية خاصة هلأ، على الأقل هالفترة. بس نيف كتير بيكره المشافي ورح يتضايق كتير بعد ما يصحى. أنا بوعدك إني انتبه عليه كتير منيح، بترجاك خليني أخده، بيتعافى أسرع. إذا هيك مثل ما بدك رح أسمح لك تاخديه، بس بقترح تستأجر ممرضة مدربة تهتم فيه، لأنه حالة نيف حرجة. أنا رح أحكي مع الإدارة مشان نأمن لكم الممرضة. ما في داعي لهذا الشيء دكتور. أنا بعرف شو لازم ساوي منيح. أنا رح أحكي مع وكالة تمريض وهن رح يبعتوا لي أخصائي من عنده. شوريا، بس شو المشكلة إذا الدكتور بعت لنا ممرضة من عنده من المشفى؟ المشكلة هي إنه خليكي تقرري شو الشيء المنيح من شان نيف. هاي مخاطرة بحياته. أنا ما رح خاطر. نيف لازم يتحسن بسرعة. طيب ماشي، أنا رح جهز إجراءات الخروج، وإذا صار شي حاكوني. هاد رح يصحى. هو صحيح خسر صوته هلا، بس ما فيني كون مرتاحة كتير. أنا لازم أعمل شي. ما هيك انت روحي شوفي وين نهال وفيكي وقولي لهم يروحوا على البيت، وإذا بدك انت كمان فيكي تروحي معهم وترتاحي. أنا هون خلص، أنا بهتم بنيف. ما رح أترك نيف لحاله شوريا. خلص أنا رح حاكي فيكي على التليفون. وهلأ أنا كيف رح أقدر طلعها من الغرفة؟ إذا هذا الولد فاق وحكالن الحقيقة مهمتي كلها رح تفشل.
مهك أنا كنت عم أقول شوريا شوريا، كيف انجرحت هيك؟ ما تقلق، أنا رح روح ونادي للممرضة. لو سمحت، زوجي انجرحت ايده، ممكن تبعت حدا يداوي له جرحه؟ ماشي مدام، رح ابعت الممرضة. شكرا لك. عفوا. أنا ماني البطل، أنا غيره. أنت بس يلي بتعرف هالشي. إذا بتحكي يلي شفته لحدا، أنت تتذكرها؟ هالمرة رح أقطع فيها رقبة أمك مهك. أنت عشت، بس أمك مهك ما رح تعيش أبدا. اسكت، لا تحكي شي. شوريا، لو سمحتي، هو جرح ايده، شوفي له الجرح وانا رح اشوف نيف. نيف يا روحي، انا اسفه كثير، هذا كله غلطي أنا. أنت رح تصير منيح. قلي كيف انجرحت، يلا احكي لي لشوف حبيبي. ماما، هذا الزلمة مانو البطل، هذا الزلمة السيء. إذا هلأ بحكي لك الحقيقة يمكن هو يقتلك. انت ولد شجاع يا نيف. نيفو ابني اللي مدلل، ابن ماما، انت رح تتحسن. حبيبي. نيف، احكي شي يا ابني، انت حاول على الأقل. مرحبا نيف. هاد الممرض هو رح يعتني بنيف كل الوقت. لو سمحت، خود نيف لجوا. شوريا، هذا ممرض؟ ايه ليش؟ بس المرة بتصير ممرضة يعني؟ لا بس مو مبين على شكله انه ممرض. مهك لا تحكمي على الناس من الشكل، انت بتبيني مرة كتير متعلمة ومثقفة، بس بالحقيقة انت ما بتفهمي شي وعاطفية كمان. رح اروح وحضر اكل مشان نيف. لا استني مهك، انت مانك نايمة لهلا، روحي ارتاحي، انا بحضر له الاكل.
ايه قلي. ايه لكن اكيد. يلا قلي لو سمحت. تكرم عينك. طيب بعت لي التفاصيل وانا بانتظارك. ايه صار في تطور جديد. حكاني مكتب المسؤول بده نخدم الحفلة ب26 الشهر، يعني وايت تشيليز، ونحن خططنا لتخريب مكان عرس الآنسة ندهي اللي هي بنته للمسؤول، وهلأ لازم نعملها بهذا التاريخ. المهمة ب26 كانون الثاني. لازم نكون جاهزين. كل أهدافنا بهالحفل. في موظفين من مطعم وايت تشيليز وفي ناس أبرياء كمان رح يخسروا حياتهم بهذا اليوم، بس عادي، هذا الشيء لتنجح خطتنا، بس لهيك كوني جاهزة. ما في داعي انك تقلق ابدا، نحن رح ننجح اكيد، وهالفرصة اجت بوقتها لصالحنا، لا تخاف ابدا. انا لازم اقول الحقيقة لامي والا هالزلمة رح يقتل الكل، يقتلها لماما كمان. بشوفك. اسمعني، خلي عينك على نيف وأنا رح كون هون إذا احتجتني. مسؤوليتك ما تخلي نيف يحكي مع مهك أبداً. خلي عينك على نيف حتى لاقي طريقة اتخلص فيها منه. انت لا تقلق يا معلم، رح اتكفل بهذا الموضوع كله. معقولة تكون مهك سمعت كل شي حكيناه من شوي؟ فهمت علي؟ انتبه كتير منيح على نيف. أنا رايح على الشغل. ما في مي، بس لو سمحت جيب لي شوية مي لأنه الأكلة تقيلة شوي. ايه اكيد. ممكن تستعجل؟ يلا ما تطول. نيف لا تتحرك، حلقك رح يوجعك. قلي إذا كنت محتاج شي. البطل؟ بس نيف البطل رح هلأ على المطعم مشان الشغل، وهو رح يشوفك المساء على الأكيد. شو القصة يا نيف؟ لا تعمل هيك ولا تتعب رقبتك. ماشي، بس لحظة، قلي انت شو اللي عم تحاول تقلي يا نيف؟ رجل سيء؟ مين هو السيء؟ تفضلي مدام. هو بيتأذى إذا حكى بهالطريقة. نيفي بيقدر يكتب هون شو بده يقول بدون ما يتعذب. ايه فكرة حلوة، شكرا.
يلا حبيبي نيف، انت بتقدر تكتب شو بدك تقول حتى امك وعائلتك يقدروا انه يفهموا عليك. نيف انت شو عم تعمل؟ رح تتأذى هيك. نيف لا تساوي هيك، انت رح تأذي حالك. نيف لو سمحت خلاص. حبيبي اهدأ، انت شو عم تساوي؟ مدام هو شكله انصاب بنوبة رعبة، بس أكيد رح يتحسن إذا أنا بعطيه إبرة. يا روحي خالتي ما بعرف شو صار له نيف فجأة. خالتي بترجاك اتصلي بالدكتور لأني ما بعرف شو صار له. يلا رح دق له هلا. الو، ايه دكتور، تعال لعنا على البيت لأنه نيف مو منيح. اختي كانت نوبة رعبة. القطب بخير بس الولد مرعوب، يمكن لأنه مو قدران يوصل للي بده إياه بسبب الصدمة. بس يا دكتور نيف خايف كتير وما بعرف من شو، وكأنه كان بده يقول لي شي كتير مهم وخطير صاير معه، وكان عم يشد على وشه. هو بين كأنه بده يقشر جلد وشه. أنا متأكدة كان عم يحاول يقول لي شغلة كتير مهمة. أنت لازم ترتاحي شوي، هو تعرض لحادثة يمكن كان بده يخبرك عنها شوي. حاولي تنسي هديك الحادثة، بيكون أحسن له إذا ما تذكر هالشي، ويا ريت تحاولي تساعديه يتعامل مع هالصدمة، وخليه مبسوط كمان، وقولي له يرتاح بيتعافى بسرعة. دولي لو سمحتي وصلي الدكتور على الباب. تفضل. مهيك لازم تبقي قوية، رح يتعافى عن قريب. التخطيط على نطاق واسع شي منيح، بس بازدياد الضحايا رح يزيد توترنا أكيد، ومهمتنا رح تنجح. بس هداك الولد ممكن يوقعنا بورطة، لهيك نحن لازم ننفذ خطتنا بأسرع وقت. نهال ما بقدر، عم قلك ما بقدر. ايه وانا كمان لو سمحت. نهال طلبي من السائق ياخذك. لو سمحت جهز لي هذا. انا ما فيني اخذك على السوق. ما هيك مو موجودة، ما بعرف هلا وين، ومشغول كتير. هلا نيف شغلته محلولة، بس شو رح نعمل مشان فيكي؟ ما بيصير اترك كل شيء واطلع. أنا في عندي خطة لإله. فيكي تعال شوي. نهال أنا لازم سكت 5 دقايق هلا طيب. بحكي. ايه شوريا؟ ليك فيكي نحن ب 26 كانون الثاني أخذنا عقد للاحتفالات، والموضوع المطابخ الهندية، قائمة الضيوف شخصيات مهمة ومعظمهم شخصيات كبيرة. هالخبر كتير حلو، وأنا رح حط القائمة. لا ما في داعي فيكي. بس ليش؟ لأنه رح أتعامل مع هذا الحدث شخصياً، وناليني رح تساعدني. ناليني من بعد إذنك بلشي بالتخطيط. ما هيك رح تكون مشغولة، وفيكي مشغول بتحضيرات العرس كمان. بعت رئيس الطباخين ليقرر القائمة مع مهك، وأنا وناليني هون منتكفل بالباقي، لا تاكلها. شوريا أنا فيني أتكفل بالموضوعين سوا. لا ما بعتقد. أنت مفكر إنه أنت صرت جاهز، بس أنا ما بخاطر. ماشي. نحن معنا وقت قليل بس شغل كتير. خبري الشباب يبلشوا بالتحضيرات. ماشي. أنا كنت عم فكر إنه صار الوقت لحتى نحكي مع أبي، ما هيك؟ مو هلأ، بس يصير الوقت أنا رح حاكي. قولي لي، في لسه شي تاني؟
اختي كان بدها تكون ممرضة نيف، بس انت ما وافقت. انت ما بتوثق فينا؟ أنا بوثق فيكي أنت وبس، لأنه النسوان بيضل قلبهم كتير ضعيف، لهيك اخترت ممرض. وإذا لزم الأمر هو ما رح يتردد ورح يخنقه لنيف، فهمتي؟ أختي لو سمحتي كل شي. ما هيك إذا أنت ما بتاكلي منيح وقتها أنت رح تضعفي وتمرضي كمان، وهلأ أنت لازم تنتبهي على نيف. لو سمحتي كل شي. كله بسببي أنا أمه لنيف. أنا اللي كان لازم أعتني فيه، شوريا معه حق باللي قاله، أنا المسؤولة عنه. نهال أنا وعدت الخالق جولي إني رح انتبه على حفيدة نيف منيح، ولهيك هي تركت نيف تحت رعايتي وراحت على رشيكيش. بس أنا ما قدرت أوفي بوعدي لإلها يا نهال. ما هيك خلص بقى، بكفي تلومي حالك بهالطريقة. يعني نيف ولد صغير وهو جرح حاله وقت كان عم يلعب، هي شغلة كم يوم. إذا نيف بيكون مبسوط رح يتعافى عن قريب، متأكدة. خلينا نعمل شغلة حلوة ونروح على السوق ورح نشتري له ألعاب لنيف، هو هيك بينبسط وبيلهي حاله. هو بيحب الألعاب والبوالين، مو هيك؟ انتي روحي مع خالتي وأنا رح أبقى هون مع نيف. ما هيك خلص أنا بنتبه على نيف. بترجاكي انتي لا تقلقي، يلا روحي على السوق معه. بس خالتي خلص بس ما هيك، يلا ما هيك. دولي قاعدة مع نيف هلأ وأنا رح أقعد معه، رح ننتبه عليه. يلا روحي على السوق. يلا أختي، نحن رح نخلص شغلنا ونرجع قبل ما يفيق نيف من نومه. نحن هيك رح نفاجئه. رح اتصل بماما وخالتي مشان هن يروحوا معنا على السوق. بعدين نحن بدنا حدا يفاصل على السعر، لأنه إذا هن بيروحوا معنا رح نجيب كل شي بسعر معقول كتير. ايه؟ لازم تفكر بخطة لحتى نتخلص من هالولد. لو ما أنا أعطيته الإبرة بالوقت المناسب كنا وقعنا بورطة كبيرة. أنا درست التصميم منيح، نحن بحاجة لتصاريح دخول. جهزي لي هلأ قائمة لمهام كل شخص بالفريق، وأنا بشرح لهم شو بدهم يعملوا. شو بدي اقول لك؟ جبتي اللي طلبته منك؟ استاذ هي السيرازات يا لناليني. شكرا. تكرم. متأكد انه في شيء مشبوه بخص ناليني ولازم اكتشفه. طيب ماشي. الو. طيب ولي مرحبا. انت اشتغلت خلص انا بدي بفندق النجوم؟ اي طيب، معناتها انا بدي حدا من الموظفين رجاء. شكرا. طيب هذا الموضوع منحدده بعدين. ماشي، شكرا لك. ايه لو سمحت فرجيني. أنا مبسوطة إنه هي طلعت معنا. تعالي تغير جو شوي. لازم نشتري الأغراض وفورا نرجع على خالتي شوفي محل بوظة. أهلا وسهلا. بدي هدول لو سمحت. خلونا ناكل بوظة، هو عنده بوظة طيبة. تعالي على مهلك. نهال، نحن لازم نرجع على البيت لعند نيف، إذا تأخرنا شوي شوري رح تضايق. ما هيك حتى نيف بيحب إنه ياكل بوظة، نحن رح ناخد له معنا.
شو رأيك؟ فكرة كثير حلوة. حلو ما؟ اتفقنا. أنا دائما بعطي أفكار حلوة. تفضلوا اهلا وسهلا. تعالوا شوفوا بضاعتنا. اهلا وسهلا فيكم. هذا الشيء ما شرفتونا. بدي اياكم ايه ماشي. انت لا مثل ما رح لكم. تمام. احنا جاهزين. بس تعطينا اشاره. نحن رهن اشارتك. شوفي قطعة هالقماش كثير حلوة. نيهال شو القصة؟ يا مدام متأكدة إنها شافت شيء أطيب للأكل صح؟ تفضلي شوفي هالقماش. هنيك ناليني ما هيك؟ في عنا تشكيلة. لازم نستعجل. يلا بسرعة. الحقوني. يلي هنيك مو ناليني؟ ناليني؟ لو سمحت استاذ سبتني تفضل. شوفي هي. يلا وين ناليني؟ كانت هنيك. يلا في بضايع كثير حلوة. كثير طيب. لا نيهال مستحيل. يلا اسرعي خدي البوصة لازم نروح. كانت هنيك ولابسة أسود. يلا تعالوا. لابسة بس أسود؟ في المحل يا استاذ. اهلا وسهلا فيك. أنا رح روح وأتأكد من هالشيء. جاية معك. اهلا شرفتونا. خالتي 5 دقائق. تفضلي مدام اهلا وسهلا. شو بتحبي خدمه؟ يلا. في عنا كثير قطع حلوه وكثير اشكال وكثير الوان. تفضلوا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكم. تفضل يا استاذ. يا مدام تفضلوا اهلا وسهلا. مبروكين. عندنا تشكيله كثير حلوه. شو المحل؟ شكرا. يا اهلا وسهلا فيكم. يا مدام ضيقه بس من وقتك. يلا شوفي امشي المحل. ذاك المحل كثير في جاي. كثير بضايع حلوه. يلا نمشي. عندنا الوان واشكال كثير حلوه. طلع هنيك بسرعة مهك. عندنا قماش، عندنا قطع، عندنا بلاستيك. انا مراقب كل شيء ما تاكلي. وانا كمان لا تاكل اي شيء. يلا نروح. تفضلوا. لازم ايه ولا يهمك. انا بعرف شيء. ناليني. عندنا كثير قطع حلوه وكثير اشكال وكثير الوان. تفضلوا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكم. شوفي. تفضل يا استاذ. يا مدام تفضلوا اهلا وسهلا. عندنا تشكيله كثير حلوه. شو المحل؟ يا اهلا وسهلا فيكم. يا مدام ضيقه بس من وقتك. في كثير آسفة نحن طلعنا غلطانين. الوان واشكال كثير حلوه. اهلا وسهلا فيكم. مهك أنا متأكدة إنه هديك كانت ناليني. يا اهلا وسهلا. انتي عم تتخيلي اكيد. امشي نحن تأخرنا. تفضلوا اهلا وسهلا. تفضلوا اهلا وسهلا. تعالوا شوفوا بضاعتنا. اهلا وسهلا فيكم. شرفتونا. تفضلي يا مدام. يا مدام تفضلي شوفي هي. شوفي اذا بتعجبك. شوفي قطعة فيكي ومرته اذكياء وعم يشكلوا خطر. مدام اذا سمحتي ضيقه بس من وقتك. اليوم ونحن بالسوق صار معي شيء غريب كتير. أنا شفت ناليني بالسوق كانت لابسة أسود، بس وقت أنا رحت لأتأكد منها هي اختفت. مثل ما قلت لكم ناليني شوفي. وانا كمان مو مرتاح لناليني. في شيء غريب بخصوصها. ما بعرف. وشوريا بيضل عم يتجنبني وما بيسمعني ابدا. كل شيء هامه ناليني وبس. ماني مطمن. بس فيكي أنا كل ما بشوف ناليني بحسها عم تخطط لشي مؤامرة. كيف يعني؟ ايه غراف. إذا مننفذ الخطة بشكل صحيح نحن رح ننجح بمهمتنا على الأكيد، وهي أحسن فرصة من قبل، وإذا كنا متعاونين وقت مخططنا رح ينجح. كتير حلو. معلم شوريا كنا لازم يقدم الأكل بحفل 26 كانون الثاني. فكروا فيها شو حلوة. تخيلوا الكل رح يكون موجود، وبس يكتمل كل العدد رح يكون في حدث كبير. صراخ العالم، ورح يكون في خوف، وبالجو في ريحة موت، وأنا وقتها رح كون مرتاح لما ياخد كل شخص الشيء اللي بيستاهله.
بتضل 3 أيام وبعدها منخلص. حطوا كل طاقاتكم بهالمهمة. لازم تنتبه أكتر. حطها بتجهيزات المطبخ. هي انتوا شو عم تعملوا؟ انتوا شو عم تعملوا؟ شو عم تعملوا؟ قولوا لي لشوف. هي نيف، بتمنى يعجبوك الألعاب. نيف يا روحي، انت صحيت يا نيف؟ كيف حاسس حالك؟ خليك هيك عم تبتسم دائما. ايه شوف، انا اشتريت لك العاب، كتب واقنعه وكل هدول كمان. انت حبيته؟ مدام الحليب جاهز. منيح انك جبت الحليب، اخلط الادويه معه. نيف، انت عجبك الفيلم اللي بيحكي عن الديناصورات؟ انا جبت لك هذا الفيلم حبيبي. فقير